ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هي حقيقة من الآخير، لا يمكن أن تسعد إلا بذكر الله. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكة. إذن أنت حينما تتعرف إلى الله، أقسم لكم بالله لا أبالغ، إن لم تقل ليس على وجه الأرض من هو أسعد مني إلا أن يكون أتقى مني، في عندك مشكلة بإيمانك. أنت مع مين؟ مع الخالق، مع القوي، مع الغني، مع الجميل. لذلك لو يعلم الملوك ما نحن عليه لقاتلونا عليها بالسيوف. في بنفس المؤمن من الأمن، والله ما لو وزع على أهل بلد لكفاه. في عنده يقين، عنده أمن. ألا بذكر الله